هاي. Re les fillettes, re. Merci pour les cœurs. Merci les filles. merci. شكرا. تنشكروكم على هذا المجهود الجبار اللي كديروا معنا ديال الصباغه. يا ربي. هلو سالو ميشو تا انا خليكم ليلي تنرى بون. Rebonjour الناس اللي غادي يشوفونا bien sûr sur YouTube. C'est la deuxième partie de le live اللي فات. Donc ça c'est les SOS. Je vais commencer à lire les SOS اللي وصلوني sur Instagram. بالنسبة كنتبسس حيت عندي علاش. او مون ديو. ما عليناش نرجعوا للموضوع ديالنا اللي هو لي SOS. كنت بعز راه هادشي دابا هو البيت القاسي مزيان ملي جبتيني عاوتاني. راه خاص الانسان يتهلا في راسو ويصايب راسو ويدير لراسو داكشي اللي بغا باش يحس براسو قادر يتباسس، باش حتى لا تباسس يواتي يجي عليه. فهمتيني؟ راه المشكل هو التباسس والتباسيس ما جاش عليك وما مواتيكش. اما الا بغيتي تباسس وتباسيس راكب عليك وانت راكب عليه ومواتي اخويا انا نجي نتفرج فيك بغيت عينيا بغاو يشبعوا بالزين هي ناري. خويا صيفطوا لي دي SOS ديال الاولاد. انا راه داكشي اللي كنقرا البنات سميتو فيهم الحيويه عليكم تيصيفطوا داكشي بزاف. انا راه قليل فاش تلقى شي حاجه ديال شي راجل وتنسى الصيفط ليا. هذا هو المشكل. حيت البنات تبارك الله وصل على النبي عليهم مجهدات. تفكروا من القرايه على شكون كنقراي في القسم. حنا تنهضروا على التسعينات ولا الثمانينات وانت طالع. الدريات اللي كانوا كيقراو مزيان. دونك حتى فهادشي هما اللي غاديين معايا. يلا خليوني نوقف لي كومونتير هنا فين كاين الضحك باش ما يطلعش ليا القرده شي حد عاوتاني ويخسر لينا المورال. البنيه والله تنجاوبها على هذا الرسم اللي بدات ترسم ليا. شوفوا دابا اللي كتابي عفاكم تصيفط الميساج ديالها هو الاخر باش انا ما نبقاش تنطلع تنقلب حيت كيتودر ليا كلشي. وحنا الفرونسي قلنا لكم ما تبقاوش تكتبوا لنا بالفرونسي راه كيعايرونا. يلا قال لنا واحد تنتبعصوا. Salut ma chérie, j'espère que tu vas bien. سلام الحبيبه، كنتمنى تكوني لاباس عليك. انا محتاجه المساعده ديالك على ود لا سيتوياسيون ديالي. هذا واحد العام تلاقيت مع واحد الولد اللي نقدر نقول عليه بارفي سانسيرمون il me traite comme une princesse mais في لو موا الاول جونغ ديسمبر 2019 تقلب عليا sans raison. انا قلت que c'est à cause de son ex. après عاود رجعنا وعاود طرا تاني نفس المشكل et après pour la troisième fois et pour moi المره الثالثه عاوتاني دار عليها et pour moi c'était la dernière chance. بالنسبه ليها كانت اخر فرصه غادي تقدر تعطيلو. رجعنا فيها تاني وكان بيرتوربي يعني مخربق وكل شيء كنتعاملوا مزيان. عمرنا تخاصمنا كل شيء كان مزيان حتى بالليله ونهار. عاوتاني تبدلت فرقنا في شهر 3 وبقى مقابلني سور سناب كل شويه il m'envoie des messages anonymes كيصيفط ليا ميساجات زعما مخبي راسو باش يصيفطهم ليها. حتى الفان جويي عاد هضر معايا وقال لي بلي خوا راسو من اي حاجه مخربقاه ودابا هويا عنده دي سنتيمون ليا يعني تيبغيها في قلبه. انا ما قدرتش نثيق فيه. دزت من اون بيريود تري ديفيسيل، دازت من واحد الفتره صعيبه بسببه. بقى كيحاول معايا حتى الميعود. عاد جي بو نعاود نعطيه اون شانس اون فوا مي هاد المره ما مرتاحاش كاع وكل شويه كنقول il va refaire la même chose.
وساشون كو السيد il me traite comme une princesse راه ما يمكنش شحال دير ليا اعتبار وقيمه وسيد و tout ce que اي بنت كتحلم به. مي لا سول شوز سي كو جو دوت انكور نكون تاني في ديك لا سيتوياسيون ديال ديما. il m'a dit خلي عليا كلشي انا جو في تو بروفي que j'ai changé ou je te veux vraiment. bon انا عندي 20 عام وهو عنده 24 عام. à quel point j'ai besoin de ton aide à propos de ce sujet. انت حنا باقيين تنهضروا عليه. راه المشكله هو انه هذا لو سوجي هذا يبغي لا جبدناه. Ça, c'est un caractère d'un pervers, justement. Il te traite comme une princesse. Qu'est-ce que ça veut dire? Il me traite comme une princesse. Je veux juste savoir, il me traite comme une princesse. ما فهمتهاش. حيت انا ما تنفهمهاش. être une princesse اللي يعطيني القيمه ويكبر بيا راه ماشي يدير لي انايا بحال شي لولو يجبدني من واحد البلاكار وقت ما قالها ليه راسو كوم اون بوبي يلعب بيا ملي سالي بيا اللعب. الي رونجي موا هاد الطوموبيل عطوني طوموبيل اخرى نلعب بها. نو اكسكوز ما مي تو اي كي توا بور كو انا نعيش معاك 3 ديال لي روبتور في 3 ديال لي بيريود اللي مقاربين مع بعضياتهم. مي كيس كي سباس. شوف انا عمرني ما كنت ميشونط مع شي حد مي جو بو ايت ميشونط مع هاد الولد هذا باسكو الا با قلتي ما قلتيش ما هضرتيش لنا على مشاكل الخدمه ما هضرتيش لنا على مشاكل مع دارهم ما هضرتيش لنا على مشاكل صحيه. الولد بينو وبين راسو قال لك اي سي با سكي فو. سي جوستومون هذاك السم اللي كنت كنهضر عليه تو طالور. هاد السيد لو بوت ديالو سي كوا سي انستالي لو دوت. حاليا دابا انتي معاه تتقولي ملي تتفرقي معاه حقا انا وهاد السيد راه تفارقنا باسكو انا واقيلا درت ليه هادي. حيت هو بيان سور كيبين لك باللي سبب واحد انكم تفارقتوا هي واحد الحاجه اللي ما عندها حتى شي معنى اللي هي ماشي مشكل حقيقي اللي هي مشكل ما كيتناقشوش عليه الناس وما كيتبدلش. اي ابري كيخليك ويبقى تيتفرج فيك في لي ستوري بيان سور باش تقولي انت علاش كيتفرج فيا وتبقاي انت ديما عندك لو ليا مع داك الشخص باش ملي يجي يهضر معاك ما يكونش جا من فراغ وتكوني نسيتيه. دونك تيجي عاوتاني تيجي يبان لك فوق هكا تيبان لك راه موجود. دونك هو باش يعاود ياخذك باش يعاود يصيدك كتجي سهله. حيت هاد الناس اللي كيكونوا مرض بحال هاد الامراض سو سون دي راهما اي سون لي ميور اون سيدكسيون. راه عندهم شي كيعرفوا يهضروا وتعرفوا انت يقول لك كلمه زوينه وبزاف ديال الحوايج ويقدر يشري لك لي كادو ويقدر. انا هادشي كله باش نجيو ندير لك الخلاصه ونتفاهموا انا وياك. انا نهار قلت لكم الرابح والخاسر من المراه راه ماشي قلت لكم هاد الناس راه ما كاينينش. راه ما كاينش راجل مريض في راسو راه ما كاينش راجل طاري ليه شي مشكل فاش كان صغير ما كاينش شي راجل خايب. راه الناس طوب وحجر. غير انا قلت لكم العلاقات ديالكم تقدروا تحكموا فيها نتوما. انا جو سوي افيك هاد لا بيرسون. انا سو كو جو ريشيرش اوتون كون بيرسون سي اتر افيك واحد الشخص اللي غيحترمني ويقدرني ليليمون نيميرو 1 اللي ما كاينش. لانه تقولوا لي il te traite comme une princesse et après il te jette في البلاكار بحال دو زانسيان شوسيت. راه ما بقاش الاحترام وما بقاش التقدير. راه ماشي نتيا لعبه يلعب بيك وقت ما هو قال له راسو دابا نتوما مزيانين مع بعضياتكم وهو رجع. حنا نقدروا نديروا راسنا مزيانين ونبينوا النيه الحسنه ما كاينش اشكال. غير هو تو دوا تو ميفي من شخص بحال هذا. غير هو لي سنتيمون ديالك خصك تجمعيهم وتخبعيهم في الثلاجه ماشي دابا. لانه ماشي شخص كيستحق لي سنتيمون ديالك والشخص لعب بهم ماشي مره وماشي جوج وماشي 3. اي مره كتجي فرصه انه يضحك عليك وانه يلعب بك كيعجينا ويردك للبلاكار راه كيديرها. وهادشي كله هاد لو بيرفير نارسيسيك ولا هاد الناس اللي مراد اللي عندهم بحال هاد لي مالادي هادو شكون اللي كيخليهم يكونوا شكون اللي كيخليهم يبقاو؟ هما بنات بحالكم. لانه انا واحد الشخص الى ميردي افيك موا الا عطيت لمو علاش كيدوروا صيفطوا في حالته اون سول فوا ما غايبقاش يعاود يديرها مع وحده اخرى. مادام انا جو سوي اوفرت هذيك لا طونطاسيون تيديرها بيا دابا ويعاود يديرها بيا وجو برون ميم با لو طون تنعاود نرجع معاه. راه ماشي حتى كنوضح الامور وكنرجع بحال شي بهله كنرجع بحال شي بقرا. شنو قلنا تيدخل ليا بليماج ديال لو سوفور ولا بليماج ديال لا فيكتيم. حقا لا سمح لي كونط اوني دو بيرسون ملي انا وياك كنكونوا بجوج عندك مشاكل في الخدمه مع من انت خويا معول تبارطاجيهم. الا كنتي انت كتقول تو ميم تو مادور وما عرفت كاع شنو هو بغيتيني نكون لا فام دو تا في با جو سوي لا بيرسون لا بلوس كاليفي باش تهضر معاك في هاد المشاكل وتحاول تحلهم معاك. الا خويا نتايا بغي عندك مشاكل مع ولي مع من بغيتي تهضر مع من تو فو بارطاجي تا في يعني هادو راه سو سون با دي ريزون فالابل. انا في حياتك كنعطيك شويه د الخصوصيه ما كنبقاش انا لاصقه فيك 24 هادو من الاخطاء اللي كيديروهم البنات. زوين وكدير هذاك الشيء وليني راه حيت انا كنستاهلو حتى انا كنعطيك تنخرجوا بجوج تنضحكوا اون باس دو بون مومون بزاف د الحوايج. ما كيعنيش انني انايا حيت نتايا كتحترمني وكتقدرني خصني نكون لك انا جفاف تحت رجليك. لا
كتحترمني وكتقدرني، هذا ما كيعنيش انني غنلغي شخصيتي وما كيعنيش انني غنلغي المخططات ديالي وغنلغي حياتي باش نكرسها لك كلها انت تستافد منها. الا كنتي انت كتبغيني وكتقدرني حيت انا كنبغي راسي وكنقدرني، حيت انا او فون دو موا كندير داكشي اللي خصني نديرو راسي باش تبقى عندي الثقه في النفس ونبقى ديما فرحانه ونكون ديما مزيانه ونعطي غير لا بوزيتيفيتي للناس اللي دايرين بيه. حيت ما يمكنش نكون ايجابيه وما نعاونش الناس، ما يمكنش نكون ما نكونش ايجابيه وما نضحكش مع الناس وما نكونش ان اليمون بوزيتيف دون لوغ في ويكونوا باغيين يتلاقاوني وباغيين يكونوا عندهم علاقات معايا وبزاف ديال الحويجات. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ 20 24 عام على باز tu es encore jeune، باقا عندك الحياه كلها قدامك. انا une relation comme ça je le dis et je le répète à éviter parce que انتي tu n'es pas sexologue tu n'es pas un coach. ما غاديش تبقاي حياتك كلها كتانكادري في واحد السيد وكتعطيه في لي تيوري يمشي يقرا فيهم واللي كيقول لك انا تفرقت معاك على دي ريزون بانال. بغي راسك وقدري راسك واحترمي راسك وزي راسك من هاد لا ميرد وصيفطي هاد لا ميرد في حالته فين يدور. ولا بغيتي تحاولي تعطيه فرصه لانه كوميم ليتر هومان راه ابخي سيت ريبتور عاد باش كيقدر يتفارق ايميدياتمون. هذا ليتر هومان اللي ما عندوش الدماغ بعد 7 ديال القرصات هادشي سي بروفي سيانتيفيكمون في اون ريلاسيون 7 ديال المرات كيجيونا خيبات الامل كنفرتقوا الجوقه وردوا البال مع راسكم. ماشي كنفرتكوا الجوقه وانما صافي كنبردوا من جهه هذاك الشخص اللي هو قدامنا الا كانوا عندنا جوج ودنين كبار وما داخلينش مع الكائنات الحيه مع الكائنات البشره مع البشريه ناري مشات ليا البشره دونك نقدر زعما تشوف واش هاد لو شونجمون لي ريال، واش هادشي اللي تيقول حقيقي، وحاول تهضر معاه ليس لو بارلي باسكو قلت لك راه الانسان اللي تيكون مريض نفساني ما تيخليكش انت ما تيهضرش هو. فيما تكوني معاه انت اللي كتانيمي الهضره، انت اللي كديري لومبيونس، انت اللي كتضحكي، انت اللي كتبروبوزي فين تمشيو انت باش يستافد منك وياخذ لك داكشي كله اللي زوين عندك في حياتك اللي انت ما عارفاش القيمه ديالو، اللي الناس ما كيحمدوش الله ويشكروه غير حيت اشفاقوا قدروا يضحكوا الغد ليه مع الصباح. هذه بوحدها نعمه لا تقدر بثمن. غير انا جالس في دار والديا ولا جالس في دار راجلي ولا جالسه في داري وعندي ما ناكل وعندي ما نشرب، هذه راه نعمه لا تقدر بثمن. غير انني كنشوف وعندي ودنيه وكنقدر نفكر وكنوقف على رجليا وتنقضي غرضاتي بوحدي، هذه حتى هي راه نعمه لا تقدر بثمن. دونك هادشي هاد النعم اللي انت عندك ما تخليش الناس تستافد منهم وتهرسك، ماشي غير الاستفاده اللي هي بوزيتيف. حيت كاينه اللي كنتلاقاو مع شخص راه ما كنتلاقاوش معاه غير باش حنا نستافدوا، راه داكشي تيكون غير سيبروك، عطيني نعطيك باش هذيك العلاقه تقدر طوال ونبقاو عايشين مع بعضياتنا وما يكونوش المشاكل. خصنا نعطيو لبعضياتنا. اليوم انا فقت عيانه انت تو مغيكونفورتي تو مدير لا ناني نانا انا فقتي انت عيان جو فري باغاي حيت لي باش انا نقدر نبقى ندير لي ساكريفيس او لا انا نبقى ندير شي حوايج على ودك تو اوبليجي دو فير باغاي. وهذا ميساج تنقولوا الرجاله ملي تنتلاقاو مع امراه راه ما كنبقاوش نحطوها قدامنا وكنتسناو كاع داكشي اللي بغينا ناخذوه منها. وما ديروش بالكم الناس راه دابا اوغوزمون بعدا بوغ واحد النوع عندهم لو كوتي ماتيريال il te traite comme une princesse. راه ليا فاش تلقى شي مكلخ il fait rien du tout pour toi il est là juste باش ياخذ لك tout ce qui est positif. وعلاش اختي انا غنعطي ليه فرصه؟ علاش كون جو سون كو سي توكسيك كون جو سون لو بوازون شنو هو السم؟ هو انني نبات مفقوصه. اول نهار انا غنبات كنبكي ونحس بقلبي تيضرني، راه هاد العلاقه ما عندي ما ندير بها سخت ولا ما كنتش انا غلط فيها، انا ما دايره حتى شي غلط وما ضريتش الشخص الاخر بحتى شي حاجه. ورغم انني نكون غلط حيت مادام كاينه لا كومونيكاسيون كاين التواصل وكاينه الهضره كان يقدر يهضر معايا وما يخلينيش نبات هكاك. اون بيرسون كي سون فو بارابور لي سنتيمون ديالي وباش انا كنحس حتى انا مي اخر همي شنو كدير هي في حياتها، واش عايشه ولا ميته، واش دفنوها واش واقفه، واش تفهمنا ولا ما تفهمناش. Donc tout ce que je pourrais te dire, méfie-toi. Les sentiments حطيهم في الثلاجه pour tout à l'heure pour après. جلسي مع السيد سولي الاسئله اللي خصهم يتسولوا، ماشي ديما ماشي غادي تشدي ورقه وستيلو تمشي تعرضي عليه الاسئله طواله، لا كل مره سولي على حاجه، مره جابتها في الهضره، مره الموضوع جابنا نهضروا في هذا، مره كاين هذا. فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ ماشي عاوتاني السلام عليكم واش قول لي ولا ما حيت حتى عطيتي لواحد ان كيسيونير غيعطيك الاجوبه موجودين. اما ملي كتلوحي سؤال 1000 مره كتخلي بنادم لانكونسيونس ديالو تتهضر حيت هو ما موجدش، دونك تيقول لك او ميم طون تيفكر هو تيهضر معاك، يعني انت تاخدي الفكره بروت، وهذيك الفكره هي اللي كتخليك ديري تعرفي بلوز او موان لا بيرسون كيفاش كتفكر وكيفاش عندها داك الفونكسيونمون في راسها. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ هادشي اللي نقدر نقول لك فيما يخص هاد العلاقه. وانا بالنسبه ليا انا كحياه الشخص سي انتوليرابل. Tu ne peux pas jouer avec moi au cache-cache
انا فت العمر ديال انني نلعب قشقاش في الزنقه. انا مرا كبيره، ماشي مرا كبيره، انا بنت، اولا انا شابه، اولا انا في الراعين ديال الشباب ديالي، ما عرفتوش الراعين والرنين ولا شي حاجه بحال هكا. المهم انا عقت عليكم، قلت لكم مصطلح باللغه العربيه الفصحى. المهم انا شابه وكامل في كامل الحيويه ديالي وفي كامل اوج العطاء ديالي، نقدر نعطي كلشي مزيان، نقدر نمشي مزيان في خدمتي، نقدر نمشي مزيان في حياتي الشخصيه، ما نخليش اون بيرسون مساليه قبه تجي تخربقني اولا تخسر ليا الديغولمون اللي كنت انا راسمه للحياه ديالي. تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ حيت كوميم واخا يكون لا بيرسون اللي قدامك توكسيك تعيا انت عندك دماغ، دو مومون كنتي حليتي ليه الباب كتستحقي اي حاجه دارها فيك. هو مريض ولكن هو انت مني شتيه هو مريض، اش بقيتي كديري معاه؟ تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ سواء كنتي بنت ولا كنتي ولد، راه سا غوفيان او ميم، حيت كنا انسان سميتو الكفاءات العقليه ديالنا بحال بداو يضحكوا عليا عاوتاني، انا بدات تضحكوا عليا في لي كومونتير. لا ما بغيتش ندير هكا، ما بغيتش نكومونتي انا. ثانك يو ما بغيتش ندير لي كومونتير. القلوبه خليكم ليلي. ايوا دابا ندوزو عند الانسه، هادي بقات فيا. Tata Hayat, s'il te plaît, réponds-moi. Anna, j'aime beaucoup mon mari, lui aussi la même chose, mais le problème c'est que on a le même caractère, on est très en colère, du coup la communication بيناتنا زيرو. كنحاول نبرد مي اون فوا كيبدا يغوت ما كنحش براسي حتى كنلقى راسي درت بحالو. اون اي توجور في المخاسمه. سي تو بلي كيسكو جو دوا فير سي تو بلي. نقول لكم واحد الحاجه انا باش نتفاهموا على دابا، باش نعاود هذا بالعربيه. هادي لي سويس لي جانا من عند واحد السيده هي وراجلها كيتباغاو مع بعضياتهم، كاين الحب والغرام وتو سكو فولي. ما غاديش نقول انا نخلي لا كولير ككلمه، ولكن عندهم ان بروبليم دو كومونيكاسيون، سي كو اشاك فوا كيجيو يهضروا مع بعضياتهم كيتعصبوا وكيتغاوتوا وكيوصلوا الصوت كيطلع بزاف ولا مدابزه، ويقدروا هاد الصوت والغوات كيخلينا نخسروا الهضره لبعضياتنا ونقلوا الاحترام على بعضياتنا. اتونسيون دونك نبداو بالبدايه. انا فاش كنجي نبغي نبدل من راسي في ان كوبل، جو نو سوي با لا سول كونسيرني. خصكم تعرفوا راه العلاقات الزوجيه، راه ملي كنلاحظ شي مشكل في علاقتي الزوجيه راه ماشي انا بوحدي اللي خصني نحلو، واخا يكون المشكل جاي مني. راه هاد المشكل كيتطلب اون كومونيكاسيون من عند جوج الاشخاص، لانه نتوما بجوج بالنسبه لينا فو ريبريزونتي ان بينوم. ملي غنبغيو ناخذوا مثلا الراي ديالكم في شي امر اللي كيتعلق بكم بجوج، غادي ناخذوا راي واحد ماشي جوج الاراء، راي واحد اللي خصكم تتفقوا عليه. اي دو مومون كو اون ا دو كاركتير وكيكون عندنا مشكل كنحطوا لي دو كاركتير. انا مثلا اكتشفت انني ملي كنكون كنهضر مع راجلي كنتعصب كنبدا نغوت، راه ماشي بوحدي خصني نحل المشكل، راه خصني نجيب راجلي. حبيبه جي ديكوفير فينالمون شنو هي لا ريزون د المشاكل ديالنا. شنو هي تو سي اشاك فوا كتبدا كتهضر واقيلا شي ما عرفتش علاش حبيبه كنتبروفوكا وكنتعصب وكنلقى راسي اوتوماتيكمون كنبدا نغوت. شنو هي الهضره اللي كنقولوا؟ شنو هما لي زيليمون اللي كيموتيفيو ليا انا تيوكلوا ليا ديك لا كولير ديالي وكيخليوني نتفرقع؟ واخا هو عنده المشكل ما نجيش انا نضربو به هوايا، انا غنقول المشكل عندي ونخليه il va se rendre compte بالمشكل ديالو انا كنهضر معاه، il va se sentir impliqué وغيعاونني باش نبدل من راسي. اما انا في بوحدي بغيت نبدل من راسي وهو قدامي هو ما فراسوش انا باغا نتبدل، ما فراسوش، ما عارفنيش حتى لا استراتيجي اللي بغيت ندير. يعني يقدر يجي يقول لي واحد الكلمه يضرب لي كلشي في الزيرو. ولكن حنا علاش تزوجنا وعلاش تشاركنا الحياه بجوج؟ نهار الاول ما كناش غنبارطاجيو بحال هادشي، ونبارطاجيو الزوينه والخايبه والحلوه والمره وقيس على ذلك. لا دونك اوجوردي سو كو جو فري غادي نجيب راجلي كيف ما تنقولها، حيت انا امراه عندي سلاح الدمار الشامل اللي هو الانوثه. مادام ربي عطاها لي انا ما غاديش نشدها ونلوحها في الزبل، غنخدم بها حيت ما عطاهاش لي ربي غير هكاك. دونك انا امراه غادي نخدم ديك الانوثه ديالي، المراه ديالي اللي هي غطيب لي عشيوه زوينه ولا تكومونديها، ما سي با ان بروبليم، اللي غتفكر في ان ديني اون امور، ان ديني تيتا تيت، ونجلس تنهضر انا وراجلي وحنا مرتاحين، ما عندناش المشاكل. حيت لا عندنا المشاكل ما غنقدروش نحلوا مشاكل قديمه، غيجيو هاد المشاكل الجديده غيجيو لينا فوق الواجهه. لا حنا مرتاحين ما عندناش مشكل، وحنا كنهضروا، وحنا كنتعشاو، وحنا كنتهاودوا، وحنا كنهضروا.
ايكوت شيري، انا راه جي كونستاتي كو المشكل الرئيسي اللي عندنا هو انني مثلا انا كنتعصب وكنغوت. قول لي شنو بان ليك على دابا انت مثلا واقيلا ملي كتقول كذا وكنتناقش او فون دو موا، تنخدم لو بروميير اكزرسيس هو كيفاش غنتناقش في موضوع اللي انا عارفه راسي عندي فيه مشكل وما غنتعصبش وما غنغوتش، غير نبدا نهز لو طون نهبطو شويه وانا تنهضر معاه ونقول ليه وايكوت دابا المره الجايه فاش تكون باغي تناقش معايا في شي حاجه انا كنفضل ما تلقاني في الكوزينه ولا تلقاني في البيت كندير شي حاجه ما تبداش تهضر معايا وانا واقفه وانا بالادب بالهدنه بالكلمه الطيبه. تنجلس ولا اجي نجلسوا انا وياك ولا قول لي فلانه غدا راه بغينا نهضروا ولا راه خصنا نهضروا في واحد الموضوع باش نكونوا مستعدين نهضروا، ما نكونوا بغينا ندابزوا ما بغينا نديروا اليدين ما حتى شي حاجه. حنا راه مجوجين، راه كنقولها وتنعاودها، راه ملي كتجوجوا راه ماشي كتلعبوا ماتش د البوكس، راه تتجوجوا باش تزيدوا للقدام والمشاريع ديالكم تزيد للقدام ويكون الحب والتآلف وتولدوا ولاد وما تخرجوهمش لينا دي بيرفير نارسيسيك بار لا سويت يضحكوا لنا على البنات ولا يضحكوا لنا على الاولاد. واش تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ دونك لا كومونيكاسيون او بارطاجيو، راه كتبارطاجيو داكشي اللي ما خصكمش تبارطاجيو. راه ملي كنكون مع واحد الشخص راه صافي تزوجنا راه كيشترك معايا في الحياه ديالي. كاين شي حوايج كو جو في غاردي بور موا باسكو موا جو سوي اون فام، وكاين شي حوايج ديالي ولكن سان فو با دير كو الحوايج اللي كيهموني انا وياه في العلاقه ديالنا ما غنهضرش فيهم، غنمشي معكم بعيد. كانت صيفطات ليا واحد السيده وما سوقيش يعايرني اللي بغى يعايرني، لانه هذا الموضوع جو سي كو بزاف ديال البنات مزوجات وبزاف ديال الرجاله مزوجين غيستافدوا منه. جو m'en fous جو في دير مون افي والحفيظ الله. دونك كنت كنقول باللي كاينين بزاف ديال العيالات اللي مزوجين برجاله وعندهم مشاكل جنسيه، يعني سي ان بروبليم فوندامونتال في لو كوبل، حيت سي ان بوزوان، هذاك حاجه خاصه، حاجه كنحتاجوها مادام مزوجين الا وراه غنديروها. وتيكونوا عندهم مشاكل في العلاقات الجنسيه وتيشدوها وتيخبيوها. ملي تيخبيوها يا اما الراجل غيبدا ينقص من المراه باش يدرك شي حوايج هو تباغيهم وما قادرش يهضر عليهم، يا اما المراه غتبدا تنقص من الراجل حيت هي باغا شي حوايج وما كاينينش فيه. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ انا نعطيكم واحد ليكزامبل. واحد البنيته كانت صيفطات ليا ميساج قالت لي حياه جو سوي رونطري للبيت على راجلي ولقيتو كيتفرج في موقع اباحي. قالت لك انا ما يمكنش انا هذا الراجل نبقى معاه وانا شفتو كيتفرج في فيلم اباحي، ما يمكن لياش. لا حبيبه ديالي علاش ما يمكن لياش؟ شنو هو المشكل في ان هذا السيد دخل يتفرج في فيلم اباحي؟ اشنو هو المشكل في انني نهضر في علاقه جنسيه؟ فين هو العيب في الموضوع؟ راه العيب راه هو الزنا، هو اللي حرام ماشي عيب نهضروا فيه، حرام. داكوغ انا مزوجه وانت راجلي ولا انا مرتك ولا انا راجلك، الا ما هضرتش معاك وتناقش انا وياك في هذه المواضيع ما غنهضروا. تمشي عند صاحبتك اللي ما عندهاش درايه بالموضوع وما كتدخلش علينا فاش كنسدوا علينا داك الباب البيت، ولا تمشي انت عند صاحبك اللي ما كيعرفنيش وما عارفنيش حتى لاش كنشبه ودو كوا جو سوي كابابل اي دو كوا جو نو سوي با كابابل. لا اختي لقيت راجلي كيتفرج في البورنو، لا خليته يكمل ديك البارتيه ديالو على خاطرو ونمشي انا ندير شي حاجه نجمع الدار نجمع البلاكار تاعي سالي ويكمل ونجي نهضر معاه. قول لي يا حبيبه شنو هو المشكل؟ اشنو هو المشكل اللي عندك؟ اون كوا تو ني با ساتيسفي؟ اشنو خاصك؟ ونهضر مع راجلي نتناقش معاه، ما نخليهش يمشي يدير لي ديسكوسيون مع البنات. هذا راه ماشي قله الحياء، هذه راه ماشي قله الاداب، هذه ماشي قله الاحترام، هذا الشيء الحدود ديال الله سبحانه وتعالى، وهذا الشيء راه الحياه اليوميه. راه انا لما كنتش غنكون ساتيسفيتي كومبلي اون امور وعندي كاع اللي بغيت من عند راجلي، منين غنمشي نجيبو انا من الزنقه؟ لا ما يمكنش. دونك الحوار والنقاش في امور بحال هذه راه مهمه. تفرجتي علاش؟ عندك شي مشكل؟ اشنا هو المشكل؟ واش بغيتي كاع حنا نتفرجوا فيه واحد جوج د المرات انا وياك اونصامبل؟ واش نقدر نعاونك في شي حاجه حتى يقطع هو يقول لي لا خليني انا راه غنقاد اموري بوحدي ما محتاجلكش؟ ديك الساعه غنحترم الرغبات ديالو. واش تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ ما تبقاوش تحشموا في الحوايج ما خصكمش تحشموا فيهم. تناقشوا مع رجالاتكم وبارطاجيو الامور ديالكم مع رجالاتكم، عوض تهزوا حتيتكم وتهزوا شخلات ماما قديدكم وتديوه للجيران. انا لا ما هضرتش على راجلي مع في المشاكل اللي عندنا في شاك جوغ، مع من غنهضر لمن غنقولها. اللي خاصني هو اسلوب ديال الهضره وطريقه ديال الهضره وباسطه. تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ يلا قولي عجبكم الموضوع؟ عقله لي الحياه. المهم انا راه غير هضرت على هادشي.
من هذا الموضوع هذا كنتمنى ان عيالات مجوجين ورجاله مجوجين يدوزوا من هنا. راه اللي بغات راجلها واللي بغى مرتو يتهلا فيها قولا وفعلا، وتهلا فيه قولا وفعلا. ايوا راه هذا هو السعاده، هذاك هو الحب، هذاك هو كل شيء. الانسان لما تهلاش في بعضياته وما احترمش وما قدرش بعضياته راه ما دار حتى شي حاجه، راه ما بقاش هذا جواج. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ علاش حنا تنتزوجوا كاع؟ علاش حنا تنتزوجوا؟ غير باش نخرجوا من الكادر ديال عيب وحشومه وحرام. ايوا هو الحلال ضاربين العقد. واش حنا ضاربين العقد والموضوع ما نهضروش فيه؟ قال لك اللي حشوم في اللي ضرو الشيطان غرو. ومن بعد ان شاء الله راه الثقافه راه بتولي عندنا عاديه. راه قال لك حاليا تيناقشوا الثقافه الجنسيه في المدارس، نبداو نقراوها في المدرسه باش من هنا لقدام الانسان ما يبقاش يحشم في مواضيع بحال هادي مع الناس اللي خصو يتناقش معاهم فيهم. ماشي عاوتاني نقلوا الحياه على بعضياتنا وندخلوا لشي حوايج اللي نقدروا نخدشوا السمع ديال بعضياتنا. غير هو الامور راه كتحل ادو. كنشتي الحبيبه ما عرفتش عرفتي مع كنشعل هذيك الرينغ لايت كيجيني بها الصاد، فهمتيني؟ وكنفاعل. شوفي انا راه كلي عراقيت. دونك هادشي اللي عطا الله. خفت نشعل لا كليم يضربنا دابا البرد. جيسبر نكون جاوبتك كريمه الحبيبه. البلان كله راه في عشيوه وديروا اون استراتيجي ا2 كيفاش تلوتيو كونتر لا كولير، كيفاش تحكموا في الاعصاب ديالكم، وكيفاش تزيدوا كيفاش تزيدوا بعلاقتكم للقدام تو سامبلومون. وكيف ما تتناقشوا في شحال غتشريو البطاطا، شحال غتشريو الخضره، فين غتقريو الدراري، فين غدوزوا لي فاكونس، تناقشوا في الامور اللي هي كتخصكم وتناقشوا في الاشياء اللي بغات تزيد فيكم القدام. ما فيها باس انا نهضر مع مرتي نقول لها شوفي يا حبيبه عندي مشكل وانني تنكون مع صحابي مثلا ما كنقدرش نشد لا ديسكوسيون نهضر كاين واحد اخر كيهضر حسن مني. ما فيها باس نمشي عند راجلي نقول له عندي مشكل انني تنحشم. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ هادشي هذا لما الا ما كانش انا لو بينوم ديالي الشخص اللي معايا يكون معايا باش يزيد معايا نديفلوبي راسي، ما كيساسيغ ابسوليومون. غير كنقرا لي كومونتير كنتلف. ما تعذبوش حياه وكوك. لا انا ماشي تعذبت، راه دابا راه سي اون مانيير ديتر داكور. On est là pour être spontané. Je suis votre tata حياة. داكور. ما كايناش انا باش نبدا نهضر بالورقه والستيلو ولا نهضر بالمسطره ولا نهضر. انا تنهضر سبونتانيمون ولا الفهمي فيه. راه قال لك الحر بالغمزه ولا بالدبزه. المهم هو المفاد. انا كيفاش تنهضر، كيفاش انا دايره مكياجي خايب زوين، فمي كبير صغيور، هذاك مشكل كيخصني غير انا. المهم هو المفاد. اللي بغى يتناقش معنا في المفاد مرحبا. راسو مثالي اللي فيه ديفو خاشيوه. لا اختي لا راه ما بغيتيش تفهمي. راه جوسكا بريزون كتخربق على راسك. ما كايناش واحد تيشوف راسو مثالي، واحد تيكذب على راسو. واش انتي مع راسك عارفه راسك كتغوتي كتشري الصداع؟ تو نو بو با تو مونتير. فاش كتكوني مع راسك ما يمكنش تكذبي على راسك. ملي يكون الانسان بوحدو مع راسو يبقى يخرج الاشياء اللي هما كاينين. تفهمنا في ان ديسكوسيون. فاش كنبغي انا اون جينيرال نخرج العيب في شي واحد وتنكون خايفه عليه لا يتقلق ولا يبقى فيه الحال ولا شي حاجه، كنجبد العيب فيا وكنحاول نعالج ليه المشكل فيا انا، وكنخليه هو غير يفهم الهضره، ومن بعد تلقاه تيدير داكشي بلا ما نقولها ليه، بلا ما نحرجو، بلا ما ندخل معاه في حوارات ما عندنا ما نديرو بهم. سيدي انا اللي كنتعصب اسمح لي، حيت انا كنبغيه جو تيا الو باغا نبقى معاه. راه ماشي ماتش د البوكس هذا. راه الا كنتي نتيا ما بغاش بغيتي تبقاي في لا ميور فيرسيون ديالكم بلي نتيا ما بغيتيش ديري تنازلات، وبالنسبه لك انت ما عمرك ما كتغلطي، فرتكي الجوقه وما تصيفطيش لينا لي سويس. باستا. دونك شكون غنشوفو غادي ناكطواليزي عاد باش نشوف. غادي نزيد واحد لي سويس باش نقطع هاد اللايف هذا حيت غيجيني طويل. غيجيني طويل ولا جاني طويل ما غاديش نلقى كيفاش ندير نحطو انا سوغ. Je suis en couple avec une personne pour du sérieux. Récemment كنا كنتلاقاو وقلت له ne viens pas tout de suite une fois نسالي je t'appelle ايوا لو سوار كنلقى راسي تبلوكيت من كلشي. جابيل كيقطع وبلوكاني بارتو. دابا صافي 20 جور شنو ندير؟ ما ديري حتى حاجه. لا يعاونو. ويلي واش نتي غلط؟ درتي شي حاجه غلط؟ ما درتي حتى حاجه غلط.
قلتي له ما تجيش دابا صبر شويه راه كندير شي حاجه، يعني جاك ان امبيشمون. لعبوا العار، هو كون جا وما جاوبتيش في التليفون وخليتيه كيتسنى، انت تو تي جوستيفي. قلتي له ولد الناس انا ما مسالياش، جي دا شويه واجي خرج لي واحد لومبيشمون بلوكاك الله يعاونو. فاش يجي يهضر معاك ما تجاوبيش حيت هذا برهوش. جو كرو با كو تو فو افوار افير لشي واحد كيتقلق من انك تقولوا له خرج لي ان امبيشمون. ها هي ناري. هذا ماشي اسوس، هذا راه نجي نضربك. انا طاطا حياته تجبد السنداله. فين هو لو سيريو فهادشي؟ هذا كان عنده شي بلان اخر وكان بغى يسربكك. انا نعطيها لك بلا نخلي ابليس ديالي يخدم. هذا كان عنده شي بلان اخر من موراك، كان باغي يسربكك. دابا المشكل هو انك انت زدتي تعطلتي، مني زدتي تعطلتي ما بقاتش عنده الامكانيه ديال يسربكك. هو قال لك لو سيريو، دونك غتقولي له فين مشيتي وغتعيطي ليه. قال اللهم نبلوكيها ونخليها واحد الشهر ونعاود نهضر معاها. دونك عطيه شي ساعه. هادشي هذا راه هادشي راه التبريج، هادشي راه ولاد 16 عام وما تيديروش هاد البسالات. وحق الله العظيم. ابي لو ميساج ديالك باش ندير سميتو باش نقراه. لوف يو تو. راه انا دابا كنقرا في لي ميساج القدام، راه مازال ما عنديش دابا حتى حاجه ماكطواليزا من 27 مينوت. راه قلت لكم صاحباتي ما ديروش اب، ديروا كوبي اول انت مصيفطه انغيسترمون. كي غنديروا نقراو لانغيسترمون، ولا انت ما عندكش سميتو المشكل نديروا الصوت ديالك يسمعوه الناس. غنشوفوا هاد لو ميساج. بون انا جو سي با منين نبدا ليك، مي فريمون جي بوزوان دو طون ايد ابري ان ان اي 6 موا ديال العشره. مون ميك قال ليا كو ما بقاش مرتاح، بغانا نبعدو. الا كنا قادرين نرجعو غادي نرجعو، سينون لا. بون انا نقول لك منين بدا هادشي. كنا تلاقينا في الدار وكنتناقش انا وياه، تعصبت جريته من يديه وجرحته. هو ديجا كان قال لي اخر حاجه اخر مره تحطيت عليا يديك راني راجل وعنده الحق. بون دازت ديك الليله ابري قال لي با مال دو فوا، قال لي با مال دو فوا كنقول لك ما تحطيش يديك. قلت ليه صافي سي لا ديرنيير فوا ونساي نشوفوا واش نقدروا نكملوا ولا لا. صافي من داك النهار قولي لدابا 3 سيمين وحنا بعد مره يكون مزيان مره لا. صافي شاك فوا كنقول له نتلاقاو كيقول لي خدام. تلاقينا افونتيير قال لي انا ما بقيتش مرتاح، ما نقدرش نبقاو مع شي حد الا ما مرتاحينش معاه. قلت ليه وي واش انا السبب؟ قال لي لا انا ما بقيت حامل نهضر مع حتى حد. هادشي لاش كيساليو حسن كنساليو حسن الا حسيت باللي ما دخلتش في هادشي اللي انا فيه. انا راه غادي نرجعو صافي. قلت ليه واخا با غاف عافاك قولي لي شنو ندير. فريمون تلفت والله ما قادره ندوي مع حد وما كاينش اللي يعاوني. بون هادشي فهمتو. انا نقول لك البنات دابا انا راه تنقولها لكم وانتما كتجيكم بحال انا كندافع على الرجاله، راه سي جوست باسكو جو مادريس ا اون في سي دو سي بوركو جو بارل كنقول بنت ولا كنقول لها سمعيني يا صاحبتي ولا كنكون هضره بحال هكا. شوف انا ما فهمتش جو فو كومبرون با اكسكوزي موا. شوف انا معاك جو بو تو كومبروندر، جو بو كومبروندر لا فرستراسيون باش كتحسي طالع عليك الدم وما عجبكش الحال وطون ايغو ديال المراه اللي تقاس وبزاف ديال الحوايج. ولاني ان كيل مومون دو لا جورني واحد الشخص ما بقاش باغينا حنا غنلصقوا ليه في ظهره. علاش حنا غنجيو ونوقفوا ليه فوق راسو ما نعطيوش الحق انه يمشي، ما نعطيوش الحق انه يمشي في حاله ما يبقاش معانا. علاش حنا نعطيو لراسنا حلال علينا وحرام عليكم؟ علاش حنا فاش كنكونوا مع شي شخص وما كنبقاوش باغينو كنقدروا نقولوا لا ونمشيو وما خصوش يبقى تابعنا وخصو يعطينا باتساع وخصو يفهم اننا ما بقيناش مرتاحين معاه. الوغ كو هذاك الشخص الا حس بلي هو ما بقاش مرتاح معانا راه سي بون، راه انا غنموت، راه انا غنتحر. او بيغ انكور الا هو ما بقاش مرتاح معايا راه انا اللي مشكل. لا حبيبه ما بقاش مرتاح معايا هذاك مشكل ديالو، ولا ما بقاش مرتاح معايا وما كيقلبش على الحل بغى يمشي الله يعاونو. وانه كان كانا غلط وانه كان كانا ما مزياناش وكل فول عنده كيالو والحاجه اللي ما عجبتكش فيا غتعجب 10 بحالك.
علاش غنشد فيك انا؟ اي لا غيزون، ليسي لو طون بيناتكم. واقيلا تحكيتو بزاف، واقيلا تصرتو على بعضياتكم بزاف، واقيلا فوزافي بوزوان جوستومون دان بيتي مومون ديال اون بيتيت بوز، انتي تسرحي في قنت وهو يتسرح في قنت، ايفيدامون باش تشوفوا واش تقدروا ترجعوا لبعضياتكم ولا لا. علاش انا غنلصق فيك العلكه؟ واش انا ما فيا قلب معدي نفس؟ اي ساشان تخيك انتي كيتسحاب لك واش هاد الهضره اللي كتقولي ليه كتاثري فيه؟ الا راه كتزيدي غير تغابيسي راسك وكتبيني ليه بلي انت ما عندكش الثقه في راسك، وبلي هو سي فغي ما خصوش يكون ما خصوش يكون مرتاح معاك، وسي فغي خصو يبدلك، وسي فغي خصو يشوف وحده اخرى من غيرك. وهادشي كله كديريه انت بايديك، وانت بوحدك اللي كتعطيه هاد لامبريسيون، لانه هو ماشي غلط وانت ماشي غلط. ايه هو ما بقاش مرتاح معاك، بغى يمشي، بغى يرتاح، الله يكمل عليه المشاعر ديالو، ما غنتحكموش ليه فيهم وما غنفرضوش عليه شي حاجه هو ما مرتاحش فيها. مي او ميم طون انا ماشي بالضروره انا اللي غلط وانا اللي ما كنسواش وانا اللي بنت الحرام وخليته مشى. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ اسكوني بيان كلير. عطي الولد اون بيتيت بوز، خليه يمشي، خدي شويه د الوقت في حياتك، شوفي شنو هما الاشياء اللي غلطتي فيهم في هذه العلاقه. ما تقوليش لي قمشتو ولا ضربتو، كاينين دراري كيعجبهم عيالات يقمشوهم كاع يضربوهم بالسمطه، نساي هذا راه ماشي هو الاشكال. شوفي شنو هما الحوايج اللي ديغيغ القميش، اشنو تيطرا باش توصلوا للقميش. واش فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ حيت راه ماشي تيجيو تتقمشوا. انا والله العظيم لا قليله الحياه، سمحوا لي تنقول لكم خلوني نهضر بالفرنسي. كتقول لي فيك تعساس ايوا شربوا العربيه. وشوفوا انا دابا بغيت نحيد اللايف واحد 2 دقائق، نتسارح واحد شويه عافاكم، نشرب كويس الماء داكوغ، حيت انا كاسيطه وما كنساليش اصلا. دونك خليوني نشرب كويس الماء، ناخذ شويه ديال الراحه ديالي، نتمشى شويه رجليا ماكليه فيهم الدم. وهنا معكم باش ندير اون 3 بارتي ديال لو لايف ونجاوبوا عاوتاني على دي زيسوس. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ ا توت على